جنة وديتاس كجنة وديتاس كجنة وديتاس كجنة وديتاس كجنة وديتاس كجنة الله كتلالو يجنة من قادو تسمامو سلالن مككر موددو كالله وجليل الله يلم يفطرن للا قرآن يله طلعتشا المكرن فطاري من نبيوم حكم باندونو مسلم بمان تزاز يلي هاي تكارنو يموادر سرعات بسلمنا ميزان قد لنا لنا باكون دي قزان ቤተሰብ ጎረቤት ያገር ልጅ ያለ የነብዩ ፈለግ አኗኗር ስላለ እንኳን ለሰለመው ላመነው ይቅርና ለአላህ ፍጡር ሁሉ ግድ ይላል ትህትና ውዴታ እስከ ጀነት ውዴታ እስከ ጀነት ውዴታ يا من تسمع هذا الدعاء أسأل الله لك رزقا واسعا وراحة في القلب وبركة في العمر والعمل وإن وجدت في هذا المقطع خيرا فانشره وتابع الصف